مرحبا بكم من جديد في الحلقه الرابعه من الحصص التطبيقيه ديالنا. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لاباط غريزي، كيفاش نصوبوا لاباط غريزي، ونشوفوا اون كريم اللي تخرجنا كومباني مع هاد لاباط اللي هي لا كريم باتيسير. فان كونت غادي نصوبوا واحد لا تارت اون تارت فروي ان شاء الله. دونك بالنسبه لاباط غريزي غادي نحتاجوا 120 غرام ديال الزبده، 120 غرام سكر سمول اللي هي سنيده، 250 غرام ديال الدقيق لا فارين، واحد صفار البيض، 30 غرام ديال الماء. بالنسبه للزبده سكر سمول وزبده كيف ما ديجا دوينا عليهم في لي بات سيش، يعني لا بات سكري ولا بات صابلي، يعني كيبقى الغراماج يعني فاري ما بين من 80 تقريبا حتى ل 125. دونك على حسب الجو ديال كل شيء. دونك الطريقه ديال التحضير، لافونتاج اللي كاين بالنسبه لاباط غريزي كيف ما ديجا شرحنا في الحصص النظريه، ان لاباط غريزي نقدروا نخدموها باغ سافلاج او لا باغ اكريماج. يعني باغ سافلاج كنديروا الزبده مع لا فارين كنرملوهم، باغ اكريماج دونك غنديروا الزبده مع سكر سمول. غادي نحتاجوا باطون فيلونجور الا ما كانش نقدروا نخدموا بيدينا. دونك بالنسبه للوتي غنحتاجوا الباليه ولا لا فوي كيف ما كتشوف معايا. دونك اول حاجه كنديروا كنلعبوا الزبده كيف ما ديجا دوينا في الحصص، يعني في الفيديو الاول ان الزبده من الاحسن تكون خارجه من ثلاثه واحد شويه قبل، دونك باش تكون لا كونسيستونس ديالها تكون يعني لينه واحد شويه. دونك غادي نديروا لي كريماج ديال الزبده وسنيده. اللي كنقولوا لو تيرم لي كريماج سي روند، غاد لو ميلونج لا كوم اون كريم، يعني واحد لا كونسيستونس ديال واحد لا كريم. ابخي غادي نزيدو عليهم لا فارين وغنزيدو صفر البيض وغادي نكملوا التجميع ديال العجينه ديالنا بالماء. دونك بسم الله. بالنسبه للاطاق غادي نصاوبوا اليوم ان شاء الله كيف ما ديجا دوينا. كاين دو تيب دو كويسون، اما كنديرو كويسون قبلون، اما كنديرو دومي كويسون او لا تخوازيام تيب، يعني نقدروا نطيبوا الحشوه مع لاباط. اليوم بما ان هذا كريم باتيسير اللي ديجا غادي تكون واجده ولا ديجا غادي نطيبوها يعني بوحدها، دونك غادي نصاوبوا لا كريم باتيسير ديالنا. بالنسبه لاباط فاش غادي نساليو يعني لو راسومبلاج ديالها، غادي نفريزيو لاباط ونخليوها تسالى حتى ساعه، من بعد غادي نفونسيو لي مول ديالنا كيف ما شفنا في الفيديو ديال لا تارت زاموند مع لا تارت شوكولا، وغادي نطيبوهم كويسون ابلون. كويسون ابلون ça veut dire cuire un fond de tarte sans garniture، ça veut dire نطيبو لاباط ديالنا بلا الحشوه بلا والو، لان الحشوه ديجا عندنا واجده. كيف ما كتشوفوا دونك الخليط ديالنا تقريبا ولينا كومي كريم. دونك في هذا الوسط هذا غادي نزيدو الدقيق ديالنا كله. دونك عندنا 250 غرام. بالنسبه لاباط صابلي ولا بغيزي ولا سكري نقدروا نسموها. كيف ما ديجا قلت لكم نديروا لي زيس ديال الحامض، بشرب الحامض، نديروا شويه ديال القرفه، نقدروا مثلا نديروا فاني، نديروا بارفان اللي بغينا. دونك لا فارين غادي نحاولوا نخدموها واحد شويه حتى هي. إلا استعملنا الباطور خاصني نكونزاو ضروري نزيدو شويه الجناب حتى نحركو الجناب مزيان باش نخلي الزبده لاصقه ليه في البلاصه، ولا في لي بور ديال لاكيب ديالنا. بدات غادي نجمعوا العجينه ديالنا بواحد الصفر ديال البيض و 30 غرام ديال الماء. بالنسبه للماء دونك نقدروا نحتاجوا 30 غرام، نقدروا نحتاجوا قل واحد اكثر بواحد شويه على حسب لوطو يعني ديال نسبه الامتصاص ديال لا فارين. سافو دير واش لا فارين دو كاليتي ولا لا، واش واحد العجينه واحد الدقيق اللي هو مزيان ما تيمش بزاف، اولا العجينه لا فارين كتمس لينا بزاف السوائل. غادي نزيدو الصفار ديال البيض ديالنا.
غادي نزيدو واحد شويه ديال الماء، ما غاديش ندير 3 غرام كلها حتى نشوفو العجينه ديالنا واش غادي تجمع لينا ولا لا. بالنسبه لي بات سيش اللي ديجا دوينا اليوم، بات سابلي وسكر بريزي تقريبا كلهم نقدروا نستعملوهم في لي طارت. تيبقى لو شوا ديال كل شاف شنو هي لاباط اللي كيبغي يخدم بها على حسب المكونات اللي فيها، واش كتكون قرمشه شيشه ولا لا. إلا كان خاصنا شويه الماء تنحاولو نزيدوه. هنايا تنحاول نكمل يديها. يكفي انني غادي نجمع العجينه واجده، غادي ندوزو للعمليه المهمه اللي هي فريزي لاباط. فريزي لا بات. دونك كيف ما ديجا شرحنا، فريزي لا بات هي écraser la pâte contre le marbre avec la paume de la main، هاد لا بارتي هادي. دونك غير باش نعرفو واش العجينه ديالنا هي هوموجين و با، وباش نتاكدو ان العجينه ديالنا ما فيها حتى شي كور ايترونجي. دونك العجينه ديالنا هي واجده. بيان سور غادي نخليوها تستراح في الثلاجه ربع ساعه حتى ثلث ساعه، ونرجعو نشوفو الطريقه ديال الفونساج و لا بويسون ان شاء الله. دونك بعد ما استراحتنا لاباط بريسي ديالنا غادي ندوزو نيطاليو لاباط باش نفونسيو لي مول ديالنا. دونك اول حاجه دو بريفيرونس نستعملو البابي كويسون في حاله الا ما عندناش اون بوز دو طرافاي ولا الخامه اللي غادي تشد لنا الجوده ديال لاباط. دونك احسن نستعملو موسو ديال البابي كويسون بهذا الشكل هذا. نعطيو لها غير جوست باش نسهلو لنا العمليه. نطيو لاباط دونك نفونسيو الطارت ديالنا. دونك ديجا شفنا هاد العمليه كيفاش خصنا نصوبوها. طيب كيفاش كنحسب هاد الشكل هذا، دونك تنبداو نفونسيو.
بالنسبه للبيسور ما خصهاش تكون غليظه بزاف باش تكون شقيقه بزاف تقريبا واحد الجهد ديال 3 ملم ديال البيسور ديالها. دونك غادي نكملوا بهذه الطريقه هذه حتى نساليو لي مول ديالنا كلهم ابخي نرجعو نشوفوا ان شاء الله لا تكنيك ديال الكونتاج. كنكونوا سالينا الفونساج ديال لي طاط ديالنا. دونك غادي نبيكيوهم حيت غادي نطيبوهم كويسون ابلون من بعد بيان سور ما غيستراح لنا في الثلاجه لمده ديال ثلث ساعه. ندوزو لهم لا كويسون ديالهم 180 درجه حراره حتى ياخذوا لا كولوراسيون. ابخي غادي نديرو لهم ونعمروهم لا كريم باتيسير ونشوفوا المرحله الاخيره ديال التزيين هي لي فروي كيفاش نحاولوا نقطعوا لي فروي بطريقه سليمه وجيده ان شاء الله. دونك بقاو معنا حتى نشوفوا لا تكنيك دو مونتاج. دونك دابا ندوزو نشوفوا لا كريم باتيسير ديالنا. بالنسبه لا كريم باتيسير غادي نحتاجو السيترو ديال الحليب، غادي نحتاجو جوج ديال البيضات، 50 غرام ديال لا بودره كريم اولا مايزينا اولا لا فارين اللي بقيتها بهم 100 مليون دو لا ليزون باش نجمعوا لا كريم ديالنا. وغنحتاجو 100 غرام ديال السكر سمول مع غوز دو فاني. بالنسبه للزبده هنايا كاين اللي غادي يتسائل الزبده ما كاينش في لا كريم باتيسير سي فري. دونك لا كريم باتيسير لازمنا لا زبده كعطينا ديريفي من لي ديريفي ديال لا كريم باتيسير هي لا كريم موسين ا كونديسيون خصنا نحترموا لا روسيت، يعني حتى استعملنا السيترو ديال الحليب خصنا 250 غرام ديال الزبده. دونك انا الزبده غير بور تامبوني لا كريم باتيسير من الفوق باش ما ديرناش لا كروت، هذا علاش غادي نستعملوها. دونك اول حاجه غادي نديرو الحليب ديالنا مع فاني فوق البوطه، ابخي عاد ندوزو نشوفوا لا تكنيك دو بريباراسيون. دونك بالنسبه للفاني تقدروا تستعملوا السكر فاني، انا هنايا استعملت دونك لا غوص لا بلونت. Voilà. Donc اول حاجه غادي نديرو كيف ما قلنا لو لي على ليبيليسيون وميم طون غادي نبداو نخلطو ثاني مرحله. ثاني حاجه غادي نديرو المرحله الثانيه غادي نخلطو السكر سمول مع لا بودره كريم بور ايفيتا دوك لي غريمون لان انا زدنا السكر سمول مع البيض زدنا لا بودره كريم تقدر لا كريم تحبب لينا. بون باش نيفيتيو هذا المشكل هذا غادي نخلطو لا بودره كريم مع السكر سمول دون اون باسين، عاد غادي نزيدو اليوم لي زو ديالنا ونتسناو لا كريم باردون نتسناو الحليب ديالنا يفير. دونك غادي نشوفوا لا كريم باردون الحليب ديالنا هي البانيو. فوالا دونك غنخليو الحليب هنايا
فيت. يكفي اننا غير نخلطوا لا كل مع سيك سمو، دونك ما كيعطيو حتى شي نتيجه، انما غير باش نيفيتيو لا بودره كريم باش ما تكونيناش، لان اون فوا كتبقى شي حاجه سائله كتكركر وهنايا نقدروا نكسروا لا كريم ديالنا. من بعد غادي نزيدوا لي زو ديالنا بجوج. بالنسبه لكريم باديسير نقدروا نستعملوا البيض اونتي، نقدروا نستعملوا الصفاد البيض، نقدروا نستعملوا بجوج، دونك الصفاد البيض مع البيض اونتي. لا روسيت ديال نص سيترون اولا نعطيكم روسيت كبيره ديال البيترو نقدروا نحتاجوا فيها 4 ديال البيضات، اولا نقدروا نحتاجوا 8 ديال صفار البيض، اولا نقدروا نحتاجوا 2 ديال البيضات و 4 ديال صفار البيض. ايكيفالون ديال كل بيضه ممكن اننا نعوضوها ب2 ديال لي جوندو. دونك علاش هاد الامكانيه هذه ولا علاش قلت لكم دابا؟ دونك ديما فاش كنبغيو نصاوبوا واحد البريباراسيون دائما تنبداو نقلبوا الميزون بلاص ديالنا شنو عندنا، نشوفوا في الثلاجه الا عندنا شي جوندو ديجا موجود، اولا غادي نستعملوا هاد البريباراسيون مثلا شي بسكويت اولا شي بات وغير شي فينا صفار البيض ما فيها باس نستعملوه في لا كريم باديسير. دونك هنايا الميلونج سويت بلونش علينا كيف ما كتشوفوا لا كولور بيضاء، لا كولور بادون صفراء، دونك خصنا نرجعوها بيضاء. اون ميم طون نتاكدوا ان السكر سمول تقريبا كله داب، يعني ما بقى فيه والو. فوالا ملي كنغسلو هذا كله هذا كيف ما كتشوفوا اللون ديال لي جوندو ديالنا تغير. دائما الحليب ا ليفوليسيون، فوالا لي جوندو ديالنا هما تقريبا واجدين، لي ليسو ديالنا لا كريم ا ليفوليسيون. دونك دابا ندوزو نكملو لا تكنيك. دونك اول حاجه كنفيرسيو شويه ديال الحليب على لاباراي، دونك تنخلطو مزيان. دائما مع التحراك دونك باش لا كريم ديالي ولا البيض ما يتبيناش. دونك فاش كنوصل للمرحله ديال نبدا نحرك شويه، ايفيتي باش ما نديرش هاد لي زيكوم هاد الشكوشه. دونك تنحرك هنايا 2 حتى 3 ديال الدقائق جوسكا لا كونسيستونس، يعني من 2 حتى 3 دقائق حتى كتعطى ليا. لوبجيكتيف هو لا ستيريليزاسيون، دونك باش كنعقمو هذاك لو بورسونتاج اللي بغيت لينا لا كريم. المؤشر الثاني باش كنعرفوا لا الكريم راه واجده بيضاء، دونك كدير لنا واحد نقطه فقاعات هنا الفوق، دونك تما كنعرفوها راها واجده. دونك كنكملوا بهذه الطريقه هذه حتى توجدنا لا كريم ديالنا اورجون كنكملوا. دونك فوالا كيف ما كتشوفوا لا كريم ديالنا كنحركوها بلا ما نحبسوا، دونك حتى كتعقد. دونك كيف ما قلت لكم الا خلينا الحركه غادي يطلع لنا بعض الفقاعات باش كنعرفوا راه واجده، سينو كتبان لنا راه عقدت. كيف ما كتشوفوا معنا لا كريم هي واجده 2 حتى 3 ديال الدقائق، دونك كافيه باش تجمع لنا لا كريم. دونك في هذه المرحله هذه غادي نديفاراسيوها فيت في دون اون باسين اللي ديجا غادي تكون عندنا بارده باش نستوبيو لا ملتيبليكاسيون ديال لا تمبيراتور. في حالة إلا لا كريم لصقات لينا شويه في الكاسرول دو بريفيرونس اننا ما نكرطوش هذيك لا بارتي اللي لاصقه. دونك في هذه الحاله هذه يا اما تنديروا لها بريف، يعني مورسو ديال واحد البابي فيلم نلصقوه على لا كريم ديالنا، دونك باش ما ديرناش لا كروت.
لا دوزيام ميثود كنديروا لها refroidissement رابيد ديالنا، يعني من الشو كندخلوا على لاشين فواد سافير دون اون سيلول دو refroidissement، واحد لاباراي اللي كدير لنا عمليه تبريد سريعه. دونك هنايا باش كنحاولوا ما امكن لا كريم اننا نحافظوا عليها من كونتاميناسيون، يعني باش ما تصابناش بشي ميكروب ولا. دونك الطريقه الثالثه كندوزو واحد لاكوش خفيفه ديال الزبده من الفوق عليها. دونك دو بريفيرونس انا غادي نكب الزبده عليها، دونك باش نعطيوها واحد لوغو يعني مغاير ديال الباليسير. او ميم طون كنبرد لا كريم ديالي. هنايا لو تيرم اللي كنطلقوه على لا كريم وهي سخونه اولا اون صوص وهي سخونه، دونك تنقولوا فاني، اون كريم فاني افيك في ا 2 ان ار. دونك بهذه الطريقه هذه تنحاولوا نحركوا لا كريم ديالنا من اجل جوج ديال الاهداف. دونك الهدف الاول هو باش نبردوا لا كريم، الهدف الثاني كنحاولوا ما امكن هذيك الزبده دونك ندوبوها. فوالا دونك لا كريم ديالنا واجده كيف ما كتشوفوا بارفيمي فاني، دونك فيها لوغو فاني، دونك دليل كيفات صغير ديال فاني. في هذه الحاله هذه غادي نديباراسيوها بوزين براك اللي هو صغير، غادي نطلقوا عليها مورسو صغير ديال البابي فيلم. دونك غادي نخليوها في الثلاجه تستراح واحد شويه تبرد، عاد ندوزو نعمرو لي طاط ديالنا ان شاء الله. دونك من بعد ما طيبنا لاطاط ديالنا كويسون كاملو بيان سور خرجنا من الفران خليناهم يبردوا شويه. صوبنا لا كريم باتيسير ديالنا بارفيمي فاني. دونك غندوزو دابا الطريقه ديال التزيين. دونك اول حاجه غادي نعملو الكوش ديالنا لا كريم باتيسير. لا كريم باتيسير نقدروا نعملوها بالكوش، نقدروا نعملوها لا كريم بالسمو، ونقدروا نعملوها بالكوش. كيف ما كتشوفوا لا كريم ديالنا تري ليس، هو لافونتاج ديال الزبده وبريون. البيبات ديال الفاني كاينين باينين. دونك كيف ما قلت لكم نقدروا نستعملوا البوش، نقدروا نستعملوا الكلير ديالنا. فوالا دابا غادي ندوزو ديكوباج ديال الفروي ديالنا. دونك الفروي غادي نستعملوا التفاح، خوخ، كيوي، شويه ديال لي سوريز. دونك غادي نبداو التفاح ديالنا. دونك بيان سور بعد ما كنقشرو فوالا. بالنسبه للتفاح حاولوا تبقاو خفيفين ماشي بزاف عاوتاني، دابا نحاولوا نكارديو واحد شويه ديال ليبيسور باش يبقى لينا واقف. احسن نستعملو واحد المستوى هو يكون ماضي، دونك باش ما نطيحوش ليبات بزاف. فوالا دونك التفاح ديالنا هو واجد. فوالا دونك دابا ندوزو ليبلوشاج ديال الكيوي ديالنا.
اخر حاجه عندنا هو الخوخ. دابا غادي ندوزو لا تكنيك ديال المونتاج، كيفاش غادي نمونطيو كيفاش غادي نزينو الطابطينا بالفلوي ان شاء الله. فوالا دونك اول حاجه غنحتاجو التفاح ديالنا. فوالا كناخدو 4 ولا 3 ديال الموسو، تنحاولو نفركوهم. كيوي ماشي الفروي باردون ماشي بالضبط نختارو هاد لي فروي اللي عندنا هنايا. دونك نقدرو نستعملو الفروي اللي عندنا موجود في الدار، ماشي مشكل. l'étape ديالنا هما مدوجين، نديرو لهم واحد الكوش خفيفه ديال لاباج. ابخي نقدرو نزوقو كيف ما كتشوفو هنايا بالكان دو بافو، زريت الخشخاش موجوده في السوق. دونك لاطاق ديالنا كيف ما كتشوفو معنا ها هي واجده. كيف ما قلنا الفروي نقدرو بالضبط ماشي بالضبط نستعملو هذا الفروي اولا نبازيو على الفروي هذا. دونك الفروي اللي موجود عندنا في السوق على حسب لو سيزون. دونك نتمنى ان الحلقه ديالي تكون اعجاب لكم، كيصاوبنا فيها واحد الطابط فروي اللي كتكوننا دائما كيف ما سقطنا في بدايه الفيديو لاباط بريزي. درنا لا كريم باليسيير فاني مع لي فروي استعملنا لي بوم بيش كيوي وشويه ديال لي سوريزي. دونك نتمنى تكونوا استفدتوا، نتمنى الميساج كان واضح. الحلقه الجايه ان شاء الله ندوزو في الله.